شوي سنينان جي قليل ويا قليل ويا خيني فران امي فيوت نمي بشيري نمبي ابن ما اثو واب ونوتي ان او اوت امين كيريه ليسون كيريه ليسون كيريه فلو بيسون امين دوك سابتري كي ايو كي اقيو ابن ماتي كينين كي اين كي استوسن استون امين اللهم اجعلنا مستحقين ان نقول بشكر. ابانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعاننا وحفظنا وقبلنا إليه وأشفق علينا وعضدنا وأتى بنا إلى هذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام الضابط الكل الرب إلهنا. أيها سيد الرب الإله ضابط الكل أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر إن احنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرة الناس الأشرار وقيام الأعداء الخافيين والظاهرين، انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوة العدو، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح هذا الذي من قبله المجد والإكرام والعزة والسجود، طليق بك معه ومع الروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دار الدهور آمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفتك امحو اسمي، اغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي، طهرني لأني أنا عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأ والشر قدامك صنعت لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكم، لأني ها أنا ذا بالاسم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذ أوضحت لي غوامض حكمتك ومسطوراتها، تنضح علي بزوفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من السلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنسحقة، اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أسامي، قلبا نقيا أخلق فيا يا الله وروحا مستقيما جدده في أحشائي، لا تطرحني من قدام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك
وبروح رئاسة عضدني فأعلم الأسما طرقك والمنافقون إليك يرجعون. نجني من الدماء يا الله إله خلاصي فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو أظهرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تصر بالمحرقات فالذبيحة لله الروح منسحق، القلب المنكسر والمتواضع لا يرسله الله. انعم يا رب بمسرتك على صهيون ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تصر بذبائح البر قربانا ومحرقات، ويقربون على مذابحك العيبون. هللويا. هلما نسجد، هلما نسأل المسيح إلهنا، هلما نسجد، هلما نطلب من المسيح ملكنا، هلما نسجد، هلما نتضرع إلى المسيح مخلصنا. يا ربنا يسوع المسيح كلمة الله إلهنا، بشفاعة القديسة مريم وجميع قديسين احفظنا ولنبدأ بدءا حسنا. ارحمنا كإرادتك إلى الأبد. الليل عبر، نشكرك يا رب ونسأل أن تحفظنا في هذا اليوم بغير خطية وانقذنا. البولس فصم رسالة معلمنا بولس الرسول إلى أهل أفسس، بركات على جميعنا، آمين. أسألكم أنا الأسير في الرب أن تسلكوا كما يحق للدعوة التي دعيتم إليها بكل تواضع القلب والوداعة وطول الأناة، محتملين بعضكم بعضا بالمحبة، مسرعين إلى حفظ وحدانية الروح برباط الصلح الكامل، لكي تكونوا جسدا واحدا وروحا واحدا كما دعيتم في رجاء دعوتكم الواحد، رب واحد وإيمان واحد ومعمودية واحدة. واحد هو الله أبو كل أحد، واحد هو أيضا ابنه يسوع المسيح الكلمة الذي تجسد ومات وقام من الأموات في اليوم الثالث وأقامنا معه. واحد هو الروح القدس المعزي الواحد بأكنونه منبثق من الآب يطهر كل البرية، يعلمنا أن نسجد للثالوث القدوس بلاهوت واحد وطبيعة واحدة، نسبحه ونباركه إلى الأبد، آمين. تسبحة باكر من النهار المبارك نقدمها للمسيح ملكنا وإلهنا، ونرجوه أن يغفر لنا خطايانا من مزامير أبينا داود النبي، بركاته علينا، آمين. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته، كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. دوكساسيوثيوس ايمون كيريفلوجيسون فصل من بشارة معلمنا يوحنا البشير والتلميذ الطاهر، بركاته علينا، امين. في البدء كان الكلمة، والكلمة كان عند الله، وكان الكلمة الله. هذا كان في البدء عند الله، كل شيء به كان، وبغيره لم يكن شيء مما كان. فيه كانت الحياة،
والحياة كانت نور الناس، والنور أضاء في الظلمة والظلمة لم تدركه. كان إنسان مرسل من الله اسمه يوحنا، هذا جاء للشهادة ليشهد للنور، يؤمن الكل بواسطته. لم يكن هو النور بل ليشهد للنور، كان النور الحقيقي الذي ينير كل إنسان آتيا إلى العالم. كان في العالم وكون العالم به ولم يعرفه العالم، إلى خاصته جاء وخاصته لم تقبله. وأما الذين قبلوا فأعطاهم سلطانا أن يصيروا أبناء الله، الذين يؤمنون باسمه، الذين ولدوا ليس من دم ولا من مشيئة جسدين ولا من مشيئة رجلين، لكن من الله ولدوا. والكلمة صار جسدا وحل بيننا، ورأينا مجده مثل مجد ابن وحيد لأبيه، مملوءا نعمة وحقا. يوحنا شهد له وصرخ قائلا: هذا هو الذي قلت عنه، إن الذي يأتي بعدي كان قبلي، حقا كان أقدم مني، ونحن جميعا أخذنا من ملئه، ونعمتان عوضا عن نعمتين، لأن الناموس بموسى أعطيا، أما النعمة والحق فبيسوع المسيح صارا. والمجد لله دائما أبديا أمين. تنقو أشتمك بخريستوس نم بكيوتين أغاصوس نم بإبن مائس أوى جي أقي أقصوتي إمون ناينا أيها النور الحقيقي الذي يضيء كل إنسان آت إلى العالم، أتيت إلى العالم بمحبتك للبشر وكل الخليقة تهللت بمجيئك. خلصت أبانا آدم من الغوايا، وعتقت أمنا حواء من طلقات الموت، وعطيتنا روح البنوة، فلنسبحك ونباركك قائلين: زوك سابتري كي إيوكي أجيب نظماتي. إذا ما دخل إلينا وقت الصباح أيها المسيح إلهنا النور الحقيقي، فلتشرك فينا الحواس المضيئة والأفكار النورانية، ولا تغطينا ظلمة الألام، لكي نسبحك عقليا مع داود قائلين: سبقت عيناي وقت السحر لأتلو في جميع أقوالك، اسمع أصواتنا كعظيم رحمتك، ونجينا أيها الرب إلهنا بتحنناك. كينين كأي كيستوس إيقون أستون إيقون آمين. أنت يا أم النور المكرمة من مشارق الشمس إلى مغاربها، يقدمون لك تمجيدات يا والدة الإله السماء الثانية، لأنك أنت هي الزهرة النيرة غير المتغيرة، والأم الباقية عذراء، لأن الآب اختارك والروح القدس ظل لك، والابن تنازل وتجسد منك. فاسألي أن يعطي الخلاص للعالم الذي خلقه، وأن ينجيه من التجارب، ولنسبحه تسبيحا جديدا ونباركه الآن وكل آوان وإلى الأبد آمين. فلنسبح مع الملائكة قائلين: المجد لله في الأعالي، وعلى الأرض السلام، وفي الناس المسرة. نسبحك، نباركك، نخدمك، نسجد لك، نعترف لك، ننطق بمجدك، نشكرك من أجل عظم مجدك أيها الرب المالك على السماوات. الله الآب ضابط الكل، والرب الإبن الواحد الوحيد يسوع المسيح والروح القدس. أيها الرب الإله، حمل الله ابن الآب رافع خطية العالم، ارحمنا. يا حامل خطية العالم، اقبل طلباتنا إليك. أيها الجالس عن يمين أبيك، ارحمنا. أنت وحدك القدوس، أنت وحدك العالي، يا رب يسوع المسيح والروح القدس، مجدا لله الآب أمين. أباركك كل يوم وأسبح اسمك القدوس إلى الأبد وإلى أبد الأبد آمين. منذ الليل روحي تبكر إليك يا إلهي، لأن أوامرك هي نور على الأرض.
كنت أتلو في طرقك لأنك صرت لي معينا باكرا يا رب تسمع صوتي بالغداء أقف أمامك وتراني. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي ولد من العذراء ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي صلب عنا ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي قام من الأموات وصعد إلى السماوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دار الدهور أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا. يا رب اغفر لنا آثامنا. يا رب اغفر لنا زلتنا. يا رب افتقد مرضى وشعبك اشفهم من أجل اسمك القدوس. أباؤنا وإخواتنا الذين رقدوا يا رب نيح نفوسهم. يا من هو بلا خطية يا رب ارحمنا. يا من بلا خطية يا رب أعنا واقبل طلبتنا إليه لأن لك المجد والعزة والتقديس المثلث. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك آمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. السلام لك نسألك أيتها القديسة الممتلئة مجدا العذراء كل حين والدة الإله أم المسيح اسعدي صلواتنا إلى ابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام للتي ولدت لنا النور الحقيقي المسيح إلهنا العذراء القديسة اسألي الرب عنا ليصنع رحمة مع نفوسنا ويغفر لنا خطايانا. أيتها العذراء مريم والدة الإله القديسة الشفيعة الأمينة لجنس البشرية اشفعي فينا أمام المسيح الذي ولدتيه لكي ينعم علينا بغفران خطايانا. السلام لك أيتها العذراء الملكة الحقيقية السلام لفخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل. نسألك أذكرينا أيتها الشفيعة المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا. نعظمك يا أم النور الحقيقي ونمجدك أيتها العذراء القديسة والدة الإله لأنك ولدتي لنا مخلص العالم أتى وخلص نفوسنا. المجد لك يا سيدنا وملكنا المسيح فخر الرسل إكليل الشهداء تهليل الصديقين ثبات الكنائس غفران الخطايا. نبشر بالثالوث القدوس داود واحد نسجد له ونمجده. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب بارك آمين. بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب ضابط الكل خالق السماء والأرض ما يرى ما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نور من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساوي للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي تألم وكبر وقام من بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب وصعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبي
وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي ليس لملكه انقضاء. نعم نؤمن بالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب، نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق في الأنبياء وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية، ونعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا، وننتظر قيامة الأموات وحياة الدهر الآتي. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا الكثيرة، آمين. كيريه إليسون، كيريه إليسون يا رب ارحم. كيريه إليسون، كيريه إليسون ارحمنا يا الله. كيريه إليسون، كيريه إليسون اسمعنا وارحمنا. كيريه إليسون يا رب ارحم. كيريه إليسون، كيريه إليسون ارحمنا يا الله. كيريه إليسون يا رب ارحم. كيريه إليسون، كيريه إليسون ارحمنا يا الله. كيريه إليسون، كيريه إليسون اسمعنا وارحمنا. كيريه إليسون ارحمنا يا الله. كيريه إليسون، كيريه إليسون اسمعنا وارحمنا. كيريه إليسون، كيريه إليسون، كيريه إليسون. أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. الذي ضاع علينا كرحمتك
اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. أيها الرب إله القوات الكائن قبل الدهور والدائم إلى الأبد، الذي خلق الشمس لضياء النهار والليل راحة لكل البشر، نشكرك يا ملك الدهور لأنك أجزتنا هذا الليل بسلام وأتيت بنا إلى مبدأ النهار. من أجل هذا نسألك يا ملكنا ملك الدهور، ليشرف لنا نور وجهك وليضيء علينا نور علمك الإلهي، واجعلنا يا سيدنا أن نكون بني النور وبني النهار، لكي نجوز هذا اليوم ببر وطهارة وتدبير حسن، لنكمل بقية أيام حياتنا بلا عثرة بالنعمة والرأفة ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد يسوع المسيح وموهبة روحك القدوس الآن وكل أوان وإلى الأبد آمين. أيها الباعث النور فانطلق، المشرق شمسه على الأبرار والأشرار، الذي صنع النور الذي يضيء على المسكونة، أنر عقولنا وقلوبنا وأفهمنا يا سيد الكل. هب لنا في هذا اليوم الحاضر أن نرضيك فيه، وأحرصنا من كل شيء رديء ومن كل خطية ومن كل قوة مضادة، بالمسيح يسوع ربنا هذا الذي أنت مبارك معه مع الروح القدس الوحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دار الدهور أمين. الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثلما يرجع ويحيا، أداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة البطنة، سهل حياتنا وارشدنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا، واغفر خطايانا، ونجنا من كل حزن رديء ووجع قلب. أحطنا بملائكتك القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجد غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد آمين. أخيرا يا رب بشفاعة العذراء والملائكة والأنبياء والرسل والشهداء والقديسين، استجبنا واسمعنا حينما ندعوك بشكر قائلين: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا،
ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. آمين.